لما انا اعمل product ويكون موجود اسمي عليه، يعني انا رح كون واثقة بالنتيجه. هيدا الغسول دايما انا بقلكن انه هيدا الغسول بيشيل كل التصبغات يلي بالبشره. فيلا نجرب سوا، خلينا نشوف مع بعض هل يا ترى هالغسول عن جد بيشيل التصبغات او انا عم كذب عليكم بس منشان بيعكن. رح نحط مي بقلب الكبايه، وهلا بدنا نحط بيتادين بقلب المي، وانتم بتعرفوا قد ايه البيتادين ما في شيء بيشيله ابدا ابدا ابدا. ورح كتر هيدا البيتادين هو التصبغات يلي على الوجه. هلا بدنا نستخدم هيدا الغسول فوق التصبغات. شفتوا السحر؟ هيدا كأول يوم من استخدام الغسول. بعد فترة من الاستخدام رح يطلع كل شي في حبوب وتصبغات من بشرتك، والبشرة رح تتعالج من كل شي تصبغات وحبوب. شو بيشيل التصبغات او ما بيشيل؟ واكيد من بعد ما نستخدم الغسول ونعالج وجهنا بدنا نستخدم كريم النهار وكريم الليل وال sunscreen يلي هو كريم الحماية. هيدول ال product يلي رح يحلوا لك كل مشاكل بشرتك من الحبوب، من التصبغات، من تنشيف البشرة. استخدمي هول ال product وبشرتك رح تصير مثل المراية. ويلا رح فيدكم كمان، هول ال product بتلاقوهم عند Pearl by Jana، فيكم تطلبوهم عبر الواتساب او الانستا.